نجرب بالفرشة كده ونشوف ايه الفرق اللي هيحصل. لا الحقيقة كان في فرق، انا مجرد بس بمشي بالفرشة على الحامل، ما كنتش ببذل اي مجهود. يعني بمعنى اصح ان هي سهلت عملية التنظيف بعد ما هتخرج من الغسالة. يعني انت عايزة تدخلي حامل لازم تبقي مستعدة ان انت تنظفيها اول ما تخرج من الغسالة على طول، وهي لسه سخنة. الدهون هتبقى لسه مش لازقة فيها وسهل ان هي تتنظف، لكن لو سبتيها ان هي تتركن شوية هتهدى والدهون هترجع تتقل وتلزق فيها تاني زي ما كانت، فما عملناش حاجة. وقلت بقى خلاص اجرب بالسلكة بدل الفرشة، عشان الفرشة برضو صغيرة قوي. يعني السلكة برضو كان نفس الوضع، مش ببذل مجهود، انا بس مجرد بمشي بالسلكة. تمام. فاكيد طبعا فرق في المجهود جامد. بس البقع السودا دي كنت مستنيه ليها حل بقى، مش عارفه بصراحه تطلع منين. لو حد عنده حل يا ريت يقولي، عشان البقع دي معقداني. دي نتيجه بعد ما رصيته. شكرا.